Bonjour docteur. اهلا وسهلا بمدام كيكي، اهلا وسهلا. Merci، merci beaucoup لانك استقبلتني بهالسرعه عن جد. شو ولو كلينيكك هون، كلينيكك. من دون موعد وهيك، merci beaucoup، بس لانه كثير مضطرة. اهلا وسهلا فيكي مدام كيكي، اهلا وسهلا. كلينيكك، برجع بقول لك اسنانك عم يوجعوكي؟ لا اسناني ابدا. الجسر اللي ركبناه يمكن عم بهز شوي، بنشوفه. Non، ال bridge بجنن، ما بده شيء ابدا، بجنن. وليش مستعجلة اذا اخذتي موعد؟ ما عم بفهم مدام كيكي. لانه هو انا normalement ما بعملها، جوزي بيعمل لي اياها، بس لانه شتت بسرعة وانبغتت، اضطريت انه انا اعملها، ومستعجله كثير على الموضوع. مستعجلة عشو؟ ما فهمت عشو مستعجلة؟ ركبت دواليب جديد والسيارة عم بتهز، قالوا لي مدام دواليبك بدهم ترصرص. ايه ما عم بفهم. فأنا قلت بجي لعندك، بس مش عارفة دكتور إنه أنت بتنزل بترصرصهم تحت ولا بطلع السيارة على الخامس؟